اقول لك عود هديرس شنو معناتها؟ ما له معنى. شنو ما له معنى؟ هواي اسماء انت سمى بيها. عود من الموت يغرون علينا الفاتحة. لا لا، الصدق الصدق، وبيناتنا الحكي. انت اسمك هديرس لو تلغب بيه؟ كل شي يصير. هسه انت من يقول اسمك نجيم؟ لا لا، انا الصدق الصدق، الصدق اسمي نجيم. ومن يقول؟ انا لميتك انت والباغين من اشهر وسويت بيكم ربع، تقول لي نجيم هميم ما يهمني، اللي يهمني انت وياي بكل شيء ولا؟ انا وياك، والصدق انت ما مقصر وياي، موش مثل ذاك الزلمه. ياهو هذا؟ ها لا، زلمه اشتغلت وياه، بخيل وما يغدر ربعه. لا لا يا نجيم، انا اداري اللي يشتغل وياي. اي اداري اللي يشتغل وياي، ولعلمك انا ما محتاج. شو علي من تعوف؟ انا كنت احوف الكبار. اي الكبار، ولميت ماليه كبيره ضميت لما طلعت من السجن. تكفيني العمر كله. شو مازيك على هالضيم وعلى هالحوف هذا يا عمي؟ عندي واحد ولازم اوفي له. وش الهناوي؟ كشخيل. هذا ترك علي.